ده منظار طبعا بنبص بيه منظار الانف، الالياف الضوئيه. ده مختلف تماما عن منظار المعده، الناس بتخاف منه. انا دلوقتي داخل بالراحه خالص، الناحيه الشمال دي الغضاريف، وده الحاجز انفي مكسور. بدخل اكتر لغايه ما بدخل على البلعوم الانفي، وابتدي ادخل تحت اللي هي ابتدت تبان قدامي، داخل عليها اهي. وبعدين بدخل على ايوه ادي اللهاه، وادي البيجلوتس اللي هي لسان المسمار، واخر حاجه الحنجره. موضوع سهل جدا. وبخرج بقى تاني بالراحه خالص بدون تخدير، والعين بيقوم يروح، سهل جدا.